تفتكر المغرب ممكن تعملها تكسب بطولة أفريقيا؟ نشوف أشرف حكيمي مثلا وهو بيرفع الكاس الغالية اللي غابت عن المغرب ما يقارب 50 سنة. تعال أقول لك على البلاد اللي استضافت البطولة وقدرت إنها تكسبها على أرضها. صدقني آخر بلد ديت هتكون مفاجأة. أحلى أبدأ بمنتخب بلدي مصر أم الدنيا. استضافت كاس أفريقيا في 2006 وكسبناها على أرضنا. ده ما حصلش مرة واحدة لأ، لأن في سنة 1986 مصر استضافت البطولة على أرضها وكان البطل المنتخب المصري. المفاجأة إن ده ما حصلش مرتين برضو لأ، إن مصر البلد العربية الوحيدة اللي قدرت إنها تستضيف البطولة ديت وتكسبها 3 مرات على أرضها. عندك مثلا الجزائر سنة 90 كانت البلد المستضيفة وهم اللي كسبوا البطولة، أو تونس 2004 السنة اللي تونس استضافت فيها البطولة، المفاجأة إن كانت هي البطل. أخيرا وده المنتخب المفاجأة، في الأغلب ناس كتيرة ممكن ما تكونش عارفة إن السودان 1970 استضافت بطولة أفريقيا وتوجت باللقب على أرض السودان. فبعد كل ده أرجع وأسألك تاني،